لاحظت واحد الملاحظة الخوت بغيت نشاركها معاكم، واللي كيشاطرني الراي يبارطاجي هذا الفيديو. شفت واحد الحملة التنمر على هذا اللاعب ديال سعيد او لولا الظروف كبيرة بزاف، واحد الحملة التنمر على ديك الكره اللي تشاطا عالية بزاف. شي مشى للفوتوشوب وعدل الشارجام، شي كيقول هذا راه ماشي الشارجام، وبنادم كيتنمر واحد الحقد غريب. مع العلم ان هذا اللاعب هذا راه ساهل التصفيق صاحبي، يجي واحد من المغرب العميق ويامن بالموهبه ديالو ويامن بالحلم ديالو ويطلع ويشارك في واحد البطولة عالمية، والكاميرات والاضواء والناس، ومع ذلك راه التسديده الاولى اللي سددها ولا الشوط الاول راه جاو الشبكة وما دار عليه حتى واحد، وشات كره في السماء وبنادم كيتنمر عليه بواحد الطريقة غريبة اللي كتبين واحد الحقد ديال واحد الناس عبر مواقع التواصل الاجتماعي ماشي عادي.